السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا وصلنا لصحيح تمرين تاني من التقويم الثاني من بعد ما درنا التقويم الأول. إذا يعني واحد التمرين اللي فيه سؤال واحد. عندنا فرق عددين اللي هما كسريين غنوحدو المقام، كاين أعداد جذرية كالجذر في المقام. إذا حوايج اللي زوينين وغادي نستافدو منهم صراحة في هاد التمرين. إذا غنبداو. اذا اول حاجه كتشوف معايا جوج على 3 ناقص جذر 7، فديك 3 ناقص جذر 7 ديك جذر 7 خصها متبقاش. اذا خصني اول حاجه داك الجذر نحيدو من المقام. اذا عندي هنا 3 ناقص جذر 7. اذا 3 ناقص جذر 7 باش نحيدها من المقام خصني نضربها في المرافق. اذا قلنا بانه المرافق ديال ا ناقص ب فهو ا زائد ب. اذا هنا غادي ندير جوج، لاحظ معايا، على 3 ناقص جذر 7 غادي نضربها فاش في المرافق ديالها اللي هو 3 زائد جذر 7. مزيان. دايما كنقول لكم داكشي باش غنضرب لتحت غنضرب الفوق باش تبقى لي نفس المتساوية. اذا هنا غندير مضروبة في اش، في 3 زائد جذر 7. لحقاش لاحظ معايا هنا الا قسمت 3 زائد جذر 7 على 3 زائد جذر 7 كنلقى واحد. اذا فهادي على هادي واحد كتبقى لي جوج على 3 ناقص جذر 7. اذا هادي فهي هادي ناقص جذر 14 على، هنا الا بغيت نحيد هاد الجذر ما عليا دائما ملي كيكون عندي جذر ا باش انني نحيد داك الجذر كنضربو في نفسه. اذا جذر ا في جذر ا فهي جذر ا اس 2 اللي هي ا. اذا هنا غندير جذر جوج غنضربها في نفسها جذر جوج، والفوق داكشي فاش ضربت لتحت غنضرب كذلك الفوق، غنضرب هنا في جذر جوج. مزيان. اذا عادي داكشي باين درنا بحال. دابا كيبقى يعني حساب. غنجي غنحسب هنايا مثلا. اذا غندير جوج مضروبة في 3 كنشر جوج في زائد 7 فهي زائد جوج مضروبة في جذر 7 اللي هي جوج جذر 7. هنا هذه متطابقة مع ا ناقص ب في ا زائد ب فهي ا أس 2 اللي هي 3 أس 2 ناقص ب أس 2 اللي هي جذر 7 أس 2 ناقص جذر 14 مضروبة في جذر جوج على جذر جوج في جذر جوج فهي جذر جوج أس 2. إذا تساوي هنا جوج في 3 فهي 6 زائد جوج جذر 7 3 أس 2 فهي 9 ناقص جذر 7 أس 2 فهي 7 ناقص جذر 14. إذا هنا ديك جذر 14 فهي مضروبة في جذر جوج فهي جذر، دائما جذر أ في جذر ب فهي جذر كبيرة أ في ب اللي هي 14 مضروبة في جوج على جذر جوج أس 2 فهي جوج تساوي 6 زائد جوج جذر 7 على 9 ناقص 7 2 ناقص جذر 28 مقسومة على 2. إذا إلا كتلاحظوا معايا هنا فعندي نفس المقام. إذا غنديرو، إذا عندي جوج وغندير 6
زائد جوج جذر سبعة ناقص جذر 28. دائما ملي كيكون عندي نفس المقام يعني ما عنديش مشكل. إذا تساوي ستة زائد، لاحظ معايا هنا، إذا جوج جذر سبعة ناقص 28 فهي اش؟ 28 فهي فوالا. إذا 28 فهي 4 مضروبة في اش؟ في 7. إذا اللي هي جذر 4 مضروبة في 7. إذا 28. داكشي كنقولكم، راه جدول الضرب ضروري ضروري ضروري، ما خصكم تكونوا ضابطين جدول الضرب على 2. تساوي 6 زائد جوج جذر 7، ولا يحسن نقص السطر. إذا تساوي 6 زائد جوج جذر 7 ناقص، غادي نفكهم، جذر 4 في اش؟ في جذر 7 على 2 تساوي 6 زائد جوج جذر 7، جذر 4 فهي 2 ناقص جوج جذر 7 على 2. إذا حتى لهنا مفهوم، حتى لهنا مفهوم. إذا غنمسح هنا باش نكمل. إذا وصلنا في 6، تلقينا 6 زائد جوج جذر 7 ناقص جوج جذر 7 على 2. إذا تساوي، لاحظ معايا هنا، جوج جذر 7 ناقص جوج جذر 7، نفس العدد ناقص نفسه. يعني مثلا أ ناقص أ، جوج جذر 7 فهي جوج جذر 7. إذا جوج جذر 7 ناقص جوج جذر 7 فهي تعطيني 0. إذا غتبقى لي 6 على جوج، و 6 على جوج فهي 6 مقسوم على جوج فهي 3. إذا هاني وصلت للحل ديالي. يعني طبقنا المرافق، كان لقينا توحيد المقام، يعني وعمليات لي يعني اعتيادية، وحنا وصلنا ل3 يعني. إذا هذا الشيء فيما يخص التمرين التالي. باقي لنا تمرين واحد في التقويم إن شاء الله باش ندخلو للدرس الموالي. السلام عليكم.